عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي تقولوا لي علاش اختارت هاد البلاصة باش ندير هاد الفيديو، حيت كما كتشوفوا هنا فين كيتواجدوا الأغلبية ديال الشركات العالمية و سورتو فرنسا اللي كتخدم لا بلوبار ديال لي ديفلوبور و لي زانجينيور انفورماتيك اللي تيتخرجوا سواء من فرنسا ولا من المغرب. دونك اختاريت نهضر على هاد السوجي حيتاش بزاف ديال الناس تيجيو يسولوني على لي باركور سكولير ديالي، كيفاش يمكن لك تخدم في شي شركه فرنسيه، اشنا هو لي زيتود اللي خاصك دير باش تكون لي كادر ولا انجينيور اون انفورماتيك. تو سامبلومون خاصك تقرا باك بلس 5. كاين دو شوا، يا اما دير ان ماستر يا اما دير ان ديبلوم دانجينيور ديريكتومون في شي ايكول دانجينيور. الفرق بيناتهم قبل ما تسولوني راه باين. الماستر تيتقرا في لافاك في لونيفرسيتي، و ديبلوم دانجينيور غتقرا في اون ايكول دانجينيور تو سامبلومون. هذا هو هذه هي لا سول ديفيرونس كونكريتمون بين لي دو ديبلوم. مي سينون كوتي كاليتاتيف ولا كوتي ديال الريكروتمون سي براتيكمون لا ميم شوز. بزاف ديال الناس تيتخرجوا من دي غروند ايكول دانجينيور تيمشيو من بعد تيديروا واحد الماستر، حيت الماستر تيتسبيسياليزاو في شي دومين ديال مثلا ديال l'informatique, chez langage de programmation, ainsi de suite. Donc il y a de plus en plus de sociétés qui font le master le diplôme d'ingénieur. وبيان سور غيكونوا بزاف ديال الناس غيكونوا مختلفين مع الراي ديالي، ولكن هذا تيبقى الراي ديالي الشخصي. وكاينين بيان سور بزاف ديال الناس غيجيو يقولوا لي سا سيغ ريان دير ان ديبلوم دانجينيور، من الاحسن تكون انديبوندون وتخدم من راسك ودير الشركه ديالك. هادشي كاملو سي ان اوتر سوجي ما غاديش نهضروا عليه اليوم. جيت غير نعطي دي بتيت كونساي للناس اللي باغيين جوستومون يقراو، ماشي للناس اللي باغيين يانفيستيو يوليو دي زوتو اونتربرونور. سا سي اوتر شوز، حيت يمكن لك بيان سور اي بيان ايفيدامون ديرهم بجوج. يمكن لك مثلا تقرا دير قرايتك تكملها، دير ان ديبلوم فان تبريبار ان ديبلوم دانجينيور او ميم طون تكون انديبوندون تخدم راسك. برونو ليكزومبل ديالي مثلا انا شديت ان ديبلوم دانجينيور فان بلوتو ان ماستر اللي ديما كنقول ديبلوم دانجينيور بوغ ايفيتي دو رونتري دون لي ديتاي، باسكو اليوم كنتعتبر انجينيور ما كنتعتبرش عندي الماستر. سي باغاي سي لا ميم شوز، باك بلس 5 باك بلس 5. انا مثلا كنخدم بور مون كونت بيرسونيل و ميم طون خدام عند واحد الشركه. دونك لو برانسيپ ديال انك تكون سالاريي سي با كومبليتومون ميشون، حيت كاين بزاف ديال الناس تيبقاو يكراشيو على لي سالاريي ما مزيانينش لي سالاريي هادي، alors que ça n'a rien à voir avec الخدمه اون سوا. حيت يمكن لك تخدم اون طون كو سالاري عند واحد الشركه، تيكون عندك واحد المدخول اللي هو قار مثلا 6 ولا 7 المليون ولا 8 ولا 10 المليون باغ موا. سا ديبون نتا ليكسبيريونس ديالك نتا الجهد ديالك في النيغوسياسيون. او ميم طون كتخدم عند شركات اخرين بور طون كونت بيرسونيل. يمكن لك مثلا الا كنتي ديفلوبور تكري دي سيت انترنيت وتبيعهم لشركات اخرين. يمكن لك مثلا ديفلوبي ان سيت ديالك نتايا ودير فيه ان بوزوان مثلا افيتو ولا شي سيت اللي يمكن لك تكسب فيه الفلوس. فوالا هادو كيلكو زيكزومبل. بالنسبه للناس اللي تيجيو يسولوني في على لي لونغاج دو بروغراماسيون اللي مطلوبين، اللي انا ديجا هضرت لكم عليهم في ديك لا فيديو ديال لي لونغاج دو بروغراماسيون. انا سبيسياليتي ديالي هي الويب، سيتادير كو جو كود كو اون لونغاج دو بروغراماسيون ديال الويب. كندير سامفوني، كندير البي اش بي، كندير جافا سكريبت، كندير اتش تي ام ال سي اس اس وكاع لي لونغاج ديال الويب. كنتوشي شويه في الجافا وداكشي دو طون زون طون. كانوا عندي بزاف ديال ليزابليكاسيون اندرويد اللي تيدوروا مازالين كاينين في جوجل بلاي، وكاين بزاف ديال لي كونت تسدوا ليا باسكو مالوغوزمون درت غير ريسكين باسكو جو نو ميتريز با les langages de programmation ديال الموبيل. دونك من هذا المنبر كنكونساي جو دون ان بتي كونساي للدراري اللي باغيين يتعلموا لي لونغاج دو بروغراماسيون بلا ما تمشيو ديروا ريسكين، حيت الريسكين سي جوست اون بيرت دو طون. يمكن لك تربح فيها شويه الفلوس، ولكن مالوغوزمون غتخسر بزاف ديال الوقت وغيمشيو لك بزاف ديال الفلوس، باسكو الوقت سي ايكيفالون الفلوس. غتقول لي علاش؟ غنقول لك كتمشي كتسرق واحد لابليكاسيون اللي ماشي ديالك نهائيا، تا با لو دروا انك تاخذ ديك لابليكاسيون وكتبقى تبدل فيها ان جور او لوتر. جوجل غتعيق بك وغتسد لك الكونت ديالك وغيمشيو لك الفلوس اللي مازال ما خديتيهمش. او ميم طون غتمشي لك لابليكاسيون ديالك، يعني بزاف ديال الوقت مشى لك هباء منثورا. جو بريفير انك تعلم ان بتي لونغاج تميتريزيه
وديك الساعه نزيد با دير ابليكاسيون ديالك نتايا اللي تربح فيها الفلوس. جو بريسيز عاوتاني هادشي كنقولوا للناس اللي باغيين يتعلموا ويستافدوا. خلينا من هذوك اللي بغاو يوليو دي مليونير رابيدمون تيمشيو للفوركس تيمشيو اللي يديروا الاي كوميرس تيديروا شحال من حاجه. هذاك سي ان اوتر دومين. انا بالنسبه ليا انا en tant qu'ingénieur كندير كلشي. je fais un petit peu de tout. même YouTube, je le précise encore une fois, ça reste une passion. c'est pas pour les revenus alhamdoulilah. ما كنديروش pour les revenus. d'ailleurs كون بغيت ندير لي revenus في اليوتيوب راه غنبوستي غنحاول نشوف des partenaires يبقاو يديروا لي لا publicité etc. هادشي je le fais en tant que passionné. نرجعوا للسوجي ديالنا اللي هو علاش غنختار الويب ونختار هذا ونختار هذا. tout dépend de ton domaine d'expertise. الدومين ديالنا اللي هو الويب غنتمشاو شويه باش ما نبقاوش فيكس بحال هكا. من هنا نوريكم المناظر شويه ديال باريس. الويب فيه بزاف ديال لي سبيسياليتي. كاين مثلا اللي تيسبيسياليزا غير في الفرونت. سيتادير سي كوا الفرونت هو انك كتخدم على الفيزوال ديال اون بلاتفورم. كسا سوا مثلا كتخدم بالسي اس اس بالاس اس اس بالساس بالبوتستراب. والفرونت فورسيمون فيه شويه جافا سكريبت. وكاين لي سبيسياليتي ديالو عاوتاني هي غير الباك اند. الباك هو تو سكي بي اش بي وكاين اللي عزيز عليه لي باز دوني وداك التخربيق. لو ميو اوجوردي هو انك تكون فول ستاك. فول ستاك اشنا هو انك تميتريزي الفرونت والباك ان بو دو تو. غتقول لي علاش؟ غنقول لك باسكو الا غتدخل لشي سوسيتي بحال تي اف 1 بحال اف دي جي بحال هواوي بحال اتلانتيك تيليفزيون بحال كانال بلس. هاد لي غروند سوسيتي تيبغيو شي واحد اللي يكون شويه اوتونوم. سيتادير يعطيوك ان بتي موديل وتعرف تخدمو دو ا ا زد. سيتادير ما خاصكش تكون كتميتريزي غير واحد لا بارتي من الويب. خاصك تميتريزي شويه من شويه من حاجه. واخا ما يطلبوش منك انك تكون سبيسياليزي في كاع لي كوتي ديال الويب. واخا ما يطلبوش منك انك تميتريزي كومبليتومون الفرونت والباك، ولكن تيبغيو على الاقل تكون عندك واحد لا كونيسونس واحد لا كومبيتونس في الفرونت الا كنتي سبيسياليست باك، وفي الباك الا كنتي سبيسياليست فرونت. فوالا اتونسيون. المهم ما غاديش نطول عليكم. هذه سي جوست اون بيتيت فيديو باسكو بزاف ديال الناس يسولوني سون انكور بيردو في لو شوا ديال لي تكنولوجي ديالهم اللي باغيين يخدموا بهم. وانا درت لكم هاد لا فيديو باش نبريسيزي لكم لي ديفيرون تيب ديال لي لونغاج. اون ميم طون بالنسبه للناس اللي باغيين يديروا الاي كوميرس راه فيه بزاف ديال الانواع عاوتاني. راه جاوني اليوم جاوني دي ميساج سور انستغرام على واحد السيد سولني على الاي كوميرس واش خدام واش ما خدامش واش هادي. تو ديبون دو توا دو طون تي انيسياتيف دو تا فولونتي. واش انت باغي فريمون تخدم في هاد الدومين ولا؟ حيت راه الاي كوميرس راه ماشي ساهل. خاصك واحد راس المال، خاصك شحال من حاجه. الا كنتي باغي دير دروب شيبينغ غيكون خاصك واحد لو سيت تيكون ديالك، ولا مثلا باغي تخدم في امازون اف بي اي دير فيه دروب شيبينغ ولا اي باي، خاصك تخلص واحد لابونمون وزيد خاصك تاسومي لو سيرفيس كليون ديالك انسي دو سويت. الا كنتي باغي دير الاي كوميرس لوكال ولا الاي كوميرس اون جينيرال خاصك ستوك. يعني فوالا كاين بزاف ديال العراقل مثلا في هذا الدومين. دونك كل دومين و سبيسياليتي ديالو. ما يمكنش تجي تقول انا باغي ندير الويب غنتعلم لاش تي ام ال باش ندير الاي كوميرس. راه سي دو دومين ديفيرون. تقدر ما تكونش باغي ما تكونش كتعرف والو في لاش تي ام ال في لانفورماتيك وتكون سبيسياليست في الاي كوميرس، وتقدر تكون كتميتريزي لي لونغاج انفورماتيك وما كتعرف والو في الاي كوميرس. مثلا انا عزيز عليا نتانتيريسا كاع لي دومين كاع تو سكي ويب. سي جوست اون طون كو باسيوني، ماشي قريتو ولا حيت بيناتهم شي غولاسيون. سي جوست اون طون كو باسيوني. هادشي اللي كاين. المهم ما غاديش نطول عليكم الاخوان. نتمنى انكم استفدتوا معنا شويه في هاد لا فيديو هادي. نيزيتي با دليسي دي كومونتير في التحت. سا ساران دو مونفاي دي بتي ميساج في الانستغرام، حيت مالوغوزمون جو سوي اوبليجي نبقى نجاوب لكل واحد انديبوندامون وكياخذ ليا شويه ديال الوقت مالوغوزمون. دونك نيزيتي با تخليو لي دي كومونتير لتحت وغادي نجاوبكم في حلقه قادمه ان شاء الله. طلعوا لي في راسكم. ا تري بيانتو. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.